تعيش بلا بها؟ نعيش بالماء والخبز. شنو؟ الماء والخبز. شي حاجة اخرى من غير الماء والخبز؟ اجعل البركه. لا بسطيله لا شي حاجه؟ الو. متاكد؟ اكل. شنو هي الحاجة اللي ما تقدريش تعيشي بلا بها؟ الزوج ديالي عبد الخالق. صافي. ما نقدرش نعيش بلا بيه، وجوج وليداتي عندي تما ما نقدرش نعيش بلا بيهم. صافي، هادشي اللي كاين. صافي. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ الحاجة اللي ما نقدرش نعيش بها، اخي، الا كان جيب خاوي. الا كان جيب خاوي ما نقدرش نعيش، الا كان جيب عامر نعيش. ياك اخويا؟ اه، ضروري. شي حاجة اخويا. اخرى من غير الفلوس؟ ما نقدرش. متاكد؟ هو حب الله سبحانه وتعالى. تبارك لا كان الله. لا كان قلبي بالايمان غادي نعيش. اللهم لك الحمد والشكر. تبارك الله عليك. الله يحفظك. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ الوالدة. من غير الوالده؟ والوالد. زيد. صافي، هما هادو. بجوج؟ غير الجوج، صافي. شي حاجة اخرى من غيرهم؟ لا. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ الماء. صافي، الماء بوحدو. الماء السيك. شي حاجة من غير الماء؟ لا. او تعيش بالماء بوحدو؟ بوحدو. متاكد؟ اكد 100%. ياك اخويا؟ اه. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ هي راحة النفس، خاص تكون ديما مرتاح، وهذه فهمت، هي ما تقدرش تعيش. شي حاجة اخرى من غير هذه؟ من غير هذه الماء. زيد. الماء ما الماء تقدرش. وراحة النفس. اه. جوج ضروري. حوايج اختاريتي. اه. الثالثه؟ الثالثة ناس شنو هي ناس ما نقدرش. المهم الماء وراحة البال، هذه ضروري. صافي، هادشي اللي عندك. اه. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ نقدرش نعيش بلا هوا، هذا هو اللي كيبان. الهوا. شي حاجة اخرى من غير الهوا؟ من غير الهوا ما نظن شي حاجة من غير. صافي. ما دام حي، الهوا هي المفيده. دابا تبغى غير الهوا، صافي. صافي. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ ضروري في الحياة. اه. الوالدين وحب الله. صافي، هادشي اللي كاين. ولا كاين شي وليدات. من غير الوليدات؟ حب الله هو الاول. زيد. والوالدين. صافي. واش بغات تقول لي الوطن؟ كاين شي وطن؟ حب الوطن، كاين الوطن الاول، هادشي اللي كاين، الوليدات والوالدين وحب الله. صافي. صافي، هادشي اللي كاين. شي حاجة اخرى من غير هادشي؟ والو. ما كاينش؟ لا، والو، ما كاينش. والو. والو والله ما كاين. شي حاجة قولها لي انت اخويا استافدوا منك. شنو هي الحاجة اللي تقدر ما تعيش بلا بها؟ هو الوليدات. صافي. صافي، لما كانش عندك وليدات ما عندك حياة. ياك؟ هذا هو المعقول. لو كانوا عندك الوليدات؟ تتكون مروج وتعرف ملي تدخل الدار تتلقى وليدات يفرحوا بك وتدي لهم دواني الناس ريبيات، وكتعيش شوية مزيان مع الوليدات وكتبات فرحان، ماشي تعود غادي لشي قنت اخر اللي ما تيبغيش الله. خاص الحاجة اللي تيحب الله هي اللي خاصك تتبع. ياك؟ هذا هو المعقول. شنو هي الحاجة اللي تقدر ما تعيش بلا بها؟ وهي الماء والصاله اخويا. صافي، هادشي اللي كاين. هذه هي الحاجة اللي ما نقدرش نعيش بها، هي الماء والصاله. حتى الموت. حتى الموت. ياك اخويا؟ قسما بالله، والله يصوب والله يدير الخير. شنو هي الحاجة اللي تقدر ما تعيش بلا بها؟ شي حاجة نقدر نعيش بلا بها؟ اه. في حد الان هذا؟ اه. واش نقول لك اخويا، دابا أنا شي موالدين عندي وليد، ما نكذبش عليك، هو النور ديال عيني يا خويا، شلموش عليه ما تعيش بلا بيه. شي حاجة نقدر نقشر راسي انا ويبقى يعيش هذاك البامبينو عندي اخويا. ياك أخويا؟ الصراحة ديال الله. شنو هي الحاجة اللي تقدر ما تعيش بلا بها؟ واخويا راه الماكلة النعمة والشراب، هادشي اللي تقدر ماشي اللي ما تستغناش عليه باش تبقى حي. الماكله. والماء. صافي، هادشي اللي صافي اخويا، هادشي نسينا اهم حاجة اخويا، الاكسجين. ياك اخويا؟ اخويا. شنو هي الحاجة اللي ما تقدرش تعيش بلا بها؟ والده. من غير الوالده؟ الوالدة fixe بينيز، هذيك ما كتبدلش. هي اللي كاينه. هي اللي كاينه. كاينين شي حوايج اخرى فهمت، مثلاً. ولكن مفروضين عليك هذوك راه. شنو هما هاد الحوايج؟ الصلاة بحال الشلا حوايج فهمتي، ولكن الوالدة ما كنتخايلش راسي بلا بها، فهمتي كيفاش؟ بلا بها ما تعيش. نشا عايش مرتاح دابا. شوية. المهم بعدا، ولكن كاين عندك واحد النقص، الوالد ديالك الله يرحمه انت غتحس بيا دابا، فهمتي vrai. كيفاش؟ vrai. المهم الله يرحم حتى الوالد ديالك والسلام.